الصوبه ديال الكروفيت في مطبخي المتواضع. درت الكروفيت، الجلوف ديال الكروفيت سلقتهم مع ورقة سيدنا موسى، تتسلقوا مزيان، وخيزو والثومه سلقتهم. من بعد حيدتهم صفيتهم، درت المقله درت فيها ثومه درت البصله والثومه تشحروا، من وراها زدت عليهم جوج خيزوات محكوكين. من بعد درت العطري ديالي كما كتشوفوا، الملحة والتحميره وشوية ديال البزار وشوية ديال الكمون. من بعد درت الكروفيت ودرت الشامبينيون، داكشي اللي عندي في الدار قضيت به. من بعد درت جوج معالق ديال الدقيق طحنتهم ودرتهم خويتهم عليها حتى تقالت واحد شوية، ما تكونش ثقيلة بزاف. من بعد درت شوية ديال الشعرية الصينية في الماء سخون طارطاب وقطعتها وزدت عليها. من بعد درت معلقه ديال المطيشه ديال الحك، من وراها زدت ليها شوية ديال ماشي القزبور، الكرافس تاع الحريره. ايوا صافي، وخليتها حتى طبخات وهي وجدات بالصحة والراحة. كي جاتكم الصوبه ديالي؟ الصراحة المذاق والله حتى واعر، بنينه بداكشي بالمقادير اللي عندك. كان عندي شوية ديال الكروفيت وشوية ديال الشامبينيون، تصاوبت به الصوبه للعشاء.